الوسمو في ليلة العرس. دخلي له الوسواس هو ومرته، هو ومرته، هو ومرته، دخلي له وسواس هو ومرته. ماذا بك ان شاء الله مرته تفتح ال cadeau، ماذا بك ان شاء الله مرته تفتح ال cadeau، ماذا بك. cadeau هم الدنيا، هم الدنيا، وزدتيني انتيا طيبت قلبي راكي تتخلشي. جبتيها. لازم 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 اختي اديلو بومبا. تقلشي تقلشي حنونه تقلشي، لمدي روحك فاطمة. راني ملمده ولا غير راني ساكته ولا غير راني ملمده، راني ملمده روحي، راني ملمده روحي وكاع واش كاين. اديلو الحجر يا الحبيبة ولي لعقلك شوية، هذا الراجل مرضتيه نتيا. خلوها ترقد. c'est bon شتيش راني enceinte ما قدرتش نرقد. تحكمك غدوه روفيا على التصويره هذه اللي راكي تهضري بها على تصويرتها وراكي تقولي enceinte، غدوه روفيا ترفد لك الكرش. نبحثك الروفيا غدوه، قولي توري لك كيفاش تزيدي. غدوه تزيدك روفيا بالتصويره هذه اللي راكي تهضري على وجهها. نبعثك غدوه الروفيا تزيدك. اديلو والله صاي ما قديتش اقسم بالله، وراكي والله العظيم جاية بتصوير المخلوقه وجاية تقولي حابة نزيد. وزيدي اختي، خرجي جعران كاع. اش دخلني فيك انا تزيدي؟ راكي تشوفي فيا clinique ولا اش تزيدي؟ انا عندي هنايا طبقي يا فاطمة. واش راكي بطفله تتزوج براجل متزوج؟ ها شوفي ما نكذبش عليك اختي، على كل وحده بظروفها، فهمتي؟ كل وحده ظروفها. درك كل وحده كاين اللي تحب، كاين اللي ترضى، وكاين اللي ظروف، وكاين كل وحده كيفاه. ما نقدرش نقول لك باللي لا لا ما كاش كيفاه ومن ما كل وحده وظروفها اختي. بالك هي مطلقه، بالك هي مطلقه حابة تتزوج، بالك عندها ظروف مقودين الله غالب تتزوج، بالك مرته راضية وهو راضي وهي راضية ودارهم راضيين والكل في الارضاء تتزوج. بالك ما عندهاش مشكل بينها بين روحها تدي واحد مزوج. انا ال problème انا عندي خلل هنا، خلل في راسي. انا حتى ودارنا يرضاو، دارنا يقبلوا، ما عنديش مشاكل مع الناس، ما عنديش مشكل. عندي خلل هنا ما نقدرش ندي واحد مزوج. عندي خلل يقول لي هذاك الخلل ما يحبش vice اللي راه في راسي، ما نقدرش ندي واحد مزوج. كل واحد كيفاه ظروفه. هكا نحب نكون انا الاولى، انا الاخرى، انا الاولى، معليش ماشي انا الاخرى، المهم انا الاولى، انا الاولى اللي في حياتك، انا الاولى دخلتك كيما دخلتك تدخلني، كيما دخلتك انا تدخلني انت، ماشي كنت داخل وندخلك انا وانا في حياتي ما دخلت. لا لا ما نحبش هكذا. نحب لازم العرس تاعي يحس به كيما نحس به انا اول مرة، فهمتي؟ نحس بالعرس تاعي، نحس بالعرس عرست اول مرة، وهذا الانسان حس باللي عرس اول مرة. هذا هو الخلل تاعي انا. حتى ودارنا كاع ما عندهمش problème، يقولك ديه مزوج ديه والي، انا ما نقدرش، الله غالب ما نقدرش. يا انا الاولى يا خويا، يا خويا خليني نموت بايره، ما نسحقش، ما نسحقش، برافو والله ما نسحقش. ديلو زلة واحدة اخرى cadeau، والله العظيم نديلو زلة واحدة اخرى، نديلو عقدتو، باش نديلو زلة، نديلو زلة، نديلو نيغرو، نديلو زلة. قالت لك زلة هادي سموها انتي مرة ونص، ماشي خلل. والله اختي خلل، خلل. كاين ناس تقول لك normal نقبل واحد مزوج، نقبل ما واش دخلني يا اخي، l'essentiel مرتو راضيه. واش دخلني انا يعيشني انايا يا اخي، l'essentiel نعيش معاه. انا ما نحبش هكذا، ما نحبش هكا الله صراحه. انا خالد قلت لكم عليه، خالد لي شحال نتوما تتصوروا عليه، تتصوروني معاه، هذاك هو ال défaut الوحيد اللي راه مخليني منه من يوم ما عرفت باللي انسان متزوج، خلاص ما كان حتى مشاعر، ما نقدرش اصلا، لا اريد. شوفي، مطلق normal نقدر نقول لك شوي شويه، ما هكذاك وما تجينيش normal، ما تجينيش normal parce que انسان يكون عنده ذاري نتقلق، ما تجينيش normal. نحب قلت لك انسان انا الاولى في حياته، لازم ولادو الاولين مني انا، ولادو الاولين مني انا، ولادي الاولين مني هو، هو مشي مزوج، فهمتوا؟ هكذا نحب انا. هذه هي فاطمه، ها الله غالب. ونقول لكم حاجه، واحد راه غير يهدر وربي اللي راه مكتب كاع واش كاين، فهمتوا؟ انا واحد ما يجهلش parce que ربي هو اللي يخير هذا، هو اللي يكتب لك هذو الصوالح، ربي اللي على بالو. mais انا ربي على بالو بلي انا في قلبي وفي عقلي هذا الانسان ما نقدرش عليه، هذا الانسان انا مانيش راضية به، انسان هكا مانيش نقدرش نرضى به. فاطمه، انا قبلت بواحد متزوج وندمت، ما نقدرش، ما نكذبش عليك يا اختي، لاهلي يا اختي لاهلي، نولي في مشاكلي ومشاكله ونزيد مشاكل مرته ومشاكل ولادو من الفوق ومشاكل زريعته، يولوا كاع يسالوا فيك، لو كان يصيبوا يدو كاع منك شوي، لو كان يورثوا ويزيدوا يورثوك انتي، يورثوا ويزيدوا يسالوا كاع في بيهم ويزيدوا يسالوا فيك انتي. اقسم بالله يسالوا كاع فيك انتي. فاطمة ايه فاطمة، قيساش تنوضي غدوة حنبوك؟ نوض ما على بالي وين نضت، ما نعرف غدوة شنو، الاربعاء ولا الخميس؟ غدوة الاربعاء بالك، الله ما على بالي، خميس بالك، الله ما على بالي، مين نضت. غدوة الحد، والحد ما عندي والو، خليني الله ما عندي والو غدوة. غدوة الأربعاء، OK بالك. فاطمة المجاهدة الأربعاء، OK. الأربعاء normal ما عنديش، الخميس بالك عندي طريق، خميس عندي طريق، mais الأربعاء ما عنديش، الأربعاء ما كاش. رانا غدوة فاطمة، معليش نرقد انا اختي، نرقد انا، نحب نرقد انا، نحب نرقد مدام، انا نحب نرقد، لازم نرقد. خلي الظلمة خير كيما كنتي، قولي والله نخليكم الظلمة، عجبكم الظلمة هكذا؟ هيا روح بصحتك، الله يسلمك. انا نرقد اختي، تحية الرقاد وبيع البلاد يا اختي. نغلق ال chambre تاعي، ما عنديش لي déranger ني، ما عنديش عجوزات نقرش عليا، ما عنديش انا جيت نقرش عليا نوضي طيبي لي، نوضي غسلي لي، نوضي درك يجي عمور، ودرك يجي عي واسمو عياش، ودرك يجي فلان، وتروحي تتزوجي انتي، تتزوجي براجلك تلقاي روحك مزوجه بعمور ومزوجه بخو عمور ومزوجه بسعيد، مزوجه بفتيحه، متزوجة بهم كاع. نوضي طيبي له، دوك هذاك يجي من الخدمة وهذاك يجي من القراية وهذاك يجي من اللي ما درتيهمش في داركم كاع ديريهم. علاه اختي؟ اختي راني في ال chambre تاعي نهطهط، ندير ال live كي ينفح لي ندير live، ما تنفحليش ما نديرش live. الحمد لله عندي والديا ماشي متعبيني، ماشي متعبتهم، الحمد لله. يا اختي حنا عايله هايلة في الهوا سواء، حنا عايله هنا ما كاش تكسري راسك، حنا عايله هنا ما ينقرشوش عليك. حنا انا ماما شوفي مسكينه، طيبي لها ما طيبي لهاش ما تتكلش عليك، طيبي ما طيبيش، تنوضي ما تنوضيش، ما عندهاش مشكل مسكينه، ما عندهاش كاع مشكل. بابا كيف كيف، طيبي ما طيبيش، ماهوش كاع تاكل عليك، يقلي كيما قال قبيل، يقلي زوج بيضات وما ماهوش سامع بيك وما يديرونجيكش. انا العيلة تاعي هذا ما كان اختي، اش راح نقول لك؟ وربي يشد لي في ما. كاين اللي يحبوا يتزوجوا باش يهربوا من ديارهم، يتزوجوا باش يضغطوا من الضغط تاع خاوتهم، يتزوجوا باش شغل يتهناو من الضرب اللي راه فيهم، يتهناو من ال souffrance اللي راه فيهم، ساكن غير يرموا رواحهم. يا ما تزوجوا بنات كيما هكا بالعقليه هذه، تقول لك خليني نروح شبعت ميزيريه، وانا كي راني قاعدة هنا واش نقعد ندير؟ كل يوم ندي الضرب، ما يخلوني نهضر، ما يخلوني نخرج، ما يخلوني نلبس، ما يخلوني يجوا ليا صحاباتي، ما نروح لصحاباتي، خليني نتزوج. صح ولا لا؟ لا يروحوا يرموا. انا لا لا اختي الحمد لله، يا ودي قولوا الحمد لله، اقسم بالله قولوا الحمد لله على ما رزقكم ربي، الحمد لله. اختي ما قدرتش نرقد، تخطبت، رجع اللي حبيته، رجع اللي حبيته، قال لي بطلي نديك، انا عاود رجع فيها درتو واش ندير؟ اختي ما قدرتش نرقد، تخطبت، رجع اللي حبيته، قال لي بطلي نديك، انا عاود رجع فيها درتو. يا صافي كي كنتي انتي معاه ما خطبش، كي شاف حياتك باللي رايحة تروحي جاي يحوس يقول لك بطلي، روح تقود، قول له روح تقود على روحك. واش تحبيه انتي ثاني؟ واش تحبيه؟ سقمي روحك يا لمدي روحك، روحي تزوجي، روحي يكون عينو فيك لو كان خطبك، ماشي حتى تتخطبي باش تبانلو عليك، فهمتي؟ ماشي حتى انت تتخطبي باش تبانلو عليك. وعلى ما خطبكش كي قبل ما تتخطبي؟ وعلاه ما رجعش كي قبل ما تتخطبي؟ علاه ما رجعش كي قبل ما تتخطبي؟ علاه ما رجعش؟ علاه؟ طبق يا طبق، قولي له هذاك حبيتيه، ديري في حسابك لو كان ديري النية تتزوجي تولي تحبي هذا، ما تقولي لي حبيتو ما والو، ما كاش الحب، تعاشري راجلك توالفيه يوالفك تولي تحبيه، ما تقولي لي نحبو ما نحبو ما والو. الحب يجي مواقف، فهمتي؟ يجي بالمواقف، يجي يبين لك، يجيك بالصح، كي يعطيك الصح تولي تحبيه بلا مزيتك، تولي تحبيه بلا مزيتك، وتنسي الاخر كي صباح الخير. راني نقول لك تنسيه كي صباح الخير. يجي بالعشرة، لا غير يجي بالعشرة، يجي بالعشرة. راجلك تاع الصح حنونة، راجلك تاع الصح واقف معاك وقاعد معاك في الشدة، الشدة، الفرح والغبينة. تروحي تولي لي الواحد هات برك يزيد يجرجرك ويشيطك في القوايل، يزيد يجرجرك. واش ديري به هذا؟ على ما تزوجيش بهذا اللي تقدم لك. اختي كاع نحبوا الصح، شكون يكذب عليك اللي تقول لك ما نحبش الصح؟ انا ونحب الصح، ما نكذب، ما يكذبوش عليك. ماشي تقول لا لا خيري وش يقول لك قلبك، لا لا اقعدي مع اللي تحبيه، اقعدي يجيب بك عوام، يجيب بك عامين، يجيب بك 3 سنين، شيبي وقعدي معاه ومازال ما خطبكش. ومن بعد هو يقول لك كي تبطلي منا يقول لك مازال الحال، نزيد نوجد روحي، نزيد منا. كون جات فيه اقسم بالله ما سامع بيك، ولا غير يروح يتزوج ويقول لك روحي قودي. كون جات فيه يقول لك روحي. وكاين رجال مساكن، كاين رجال ثاني يتحقروا بالطريقة هذه، كاين رجال ثاني يكون معاها بنيته ويكون معاها واقف معاها. ومخمم فيها هي اللي يديرها لدارو، تروح تضربو بواحد اخر، ولا زعما كي يروح من يدها زعما كشغل تغير كي تشوفوا مع واحد اخرى. كيفاش كي كان كيما درت لكم فيديو قبيل، واش كنت نهضر من قبيل في الفيديو؟ قلت لكم بلي ما تقدروش تعرفوا قيمة الشيء حتى يروح عليكم. والله والله. قالك ياسين بعثي لي شوفي لكم. عم كي راني نهضر نسيت كاع. واش وين راك؟ هاي راني نستنى باش نركب في الطيارة. واش هذه الكاسكيطات كاع؟ تعود مسافر، الكاسكيطات ما يتحطوش في ال bagage، لازم تحطهم هكذا فوق راسك، parce que كون تحطهم في ال bagage يركبوا على بعضهم، تتكسر الكاسكيطة، تفزد، تخسر، فهمتي؟ ولازم ديرهم على راسك. وين ديرها؟ وما عندهمش بلاصة واحدة اخرى. انا شو هز هادي وهز هادي وهز هادي وهز هادي بلا ال bagage اللي دفعته، وين نحطهم؟ هاو رايح معاك فينوم. فينوم رايح للامريكان. فينوم رايح الماريكان؟ ايه. وقتاش؟ راك تضحك، راك تضحك من عينيك، راك تضحك، باين بلي فينوم راه معاك. اقسم بالله رايح للامريكان، والله ما يتسع معايا، هاني وحدي خلاص. انا فت la PAF، ça y est، زيت البيا والبي تاعي كلش، تقولي لي. وفينوم ركب ولا مازال؟ فينوم الطيارة تاعو تاعي على 4:45، انا 4:35 تقلع الطيارة تاعي، انا 4:35 و 4:45. علقهم في ال sacoche، ما كانش كيفاش نعلقهم ال sacoche، راهي ثقيلة، راهي فيها ثلاث تليفونات. راه نحيك، نحيهم، مش دير كاسكيطات كاع في راسك، نحيهم. ايه ويش نحط؟ اسمعي، نحطهم فوق راسي وما يتكسروليش كاسكيطاتي، كاسكيطاتي عزاز عليا. ما يتكسرولكش، ما يتكسرولكش، كون مهني. كيفاش الفاليزه، كيفاش الفاليزه هكذا على توسوس ياسين، والله ما يتكسروا. صارت لي من قبل. يبالك ما عرفتش تسقمهم ما يتفسدوش. صارت لي من قبل وتكسروا لي. دير الزرقاء شابه، دير الزرقاء. والله ما يفس. نقول لكم حاجة، كي عندهم بلاصة في الفاليزه كي تحطيهم ما يتكسروا، عندهم بلاصة ما يتكسروش. خلي ياسين ما غاضكش، ياسين ما غاضكش الماتش اليوم؟ ماشي غير غاضني الماتش، غاضني الماتش وطريق رايح لتونس، حبست في الحدود تاع تونس على 8، عاودت رجعت وزدت من تونس، زدت رجعت، زدت روبوزيت، عاود جيت سديت هنا l'Alger، راح لي ticket تاع الماتش 480 اورو راح ticket، زاد راح لي ticket من تونس. طريق السلام، الله يحفظك. راني في بلجيكا، رواح واش نجي ندير عندك؟ شحال فينوم يريح في الماريكان؟ والله ما نعرف، قال لي بالك، قال لي لا كان صحت لي ما زيدش نرجع. وايمن مسكين لا ما دهش معاه. ايمن غير ايمن مازال ما يروح، ايمن حتى يفري امور. راح للجن. الجن؟ ايه. الجن في الانجليز، هو رايح للامريكان ورايح للجهة الاخرى، كيعود حنا عندنا الليل وما عندهم النهار، رايح للجهة الاخرى في الكره الارضية هو رايح. ايمن قال لك انا ما نروحش، ولات ال chambre تاع فينوم ولا تاع عنده الحق، تهنى من بدق قاعد يهضر. ربح chambre، والله غير ربح chambre. يوسف عندك حق. خليه يقعد. لا قسنطيني. خليه يهطهط يرجع ما يطولش. هذه اول مرة نشوفها، وهذه اول مرة وش تشوف؟ وتشوف اول مرة. قال لك هذه اول مرة شو. ايه. ما شاء الله. جدتي طليانيه. ما شاء الله. الله يسلمك. انا ياسين ما كانش على بالك. بداو يركبونا باش. بدينا ما كانش نركبوا. على بالك. كنت نسمع mais حطيت، كنت حاطه يضحكوا برك. انت اكدتي المعلومه. عليها انا نقول دفعه ما تبانش جزائريه. اش تقول؟ لينا نقول فاطمه ما تبانش جزائريه. تقول ما تبانش الجزائرية. ايه والله غير نقولها نقولها نقولها. مليح. نقول غير كاع الناس. إيه منا هما قاعدين، انا قاعد من هي كون راه مشات عليا. ما فتحوش الباب. عليها نقول فاطمه منين؟ ايه باينة هذه. وجهها غريب هذه. ماشي على بالي على بالك وخلاص وكم وصاي. والله ما على بالي، والله العظيم ما على بالي. على بالي على بالك وصاي. يا غاشي كبير يا والله غير لا غاشي كبير. نحن نخليك تقرا غير واحد العفسة. واش كاين في رقبتك ياسين؟ كيفاش واش كاين في رقبتك؟ نخليك تقرا غير واحد العفسة. كيفاش واش كاين في رقبتي؟ وين نقرا واحد العفسة؟ صحاب les captures.